জন্ম হওয়ার পরেতে অনেক বন্ধু সুবহান মান তাকাদ্দাস যাতুহু التشبيه والتمثيل سبحان من تنزه صفاته عن التبديل عن التغيير والتبديل سبحان من ضاق وتقطع سبحان من هاجر صلاة العيد على كافة المؤمنين من الكائنات وحرم عليهم الصوت الأيام الخمسة يوم عيد الأضحية وثلاثة أيام بعده متتاليات والخامس يوم الفطر ضيافة من عنده للمسلمين والمسلمات الله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من سبحت له السماوات والسماء السبع والأرض